هيدي حياتي، my life. خليها قاعدة على قلبك. الحقيني عاوزك. هي بتسيها هون على كتفي؟ ابني وبعرفه ما بيعملها. متى رح تخطبني وجيه؟ سعاد مش لإلها. إذا بنزع هالعلاقة ما بيكون اسمي فادي شرف. شفتوا من المصيبة؟ عيلة ع فرد ميلة، الجمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.